مانيش ممثلين، مانيش فنانين، مانيش موسيقيين، اما موجوعين. كيف تم التعامل معه؟ كيفاش تعاملنا معه؟ سيف الدين جلاسي، ممثل في مجموعة فني رغما عني. احنا توا في اطار الملتقى تقييم والتواصل 3 بالدعم المعهد العربي لحقوق الانسان. استطعنا باش ننفذوا مشروع اسمه فني من اجل حقي. مجموعة فني رغما عني اللي انا ممثل فيها هي مجموعة دعم فنون الشارع، فنون المقاومة. نخرجوا نعبروا على الوجيعه ولا على مجموعة الانتهاكات اللي احنا متعرضين لها كشباب في الشارع وفي الاحوام الشعبية وفي la gare تاع ال train وفي اللي غيره، يعني les espaces البديلة، المساحات البديلة. voilà، donc احنا من مهمتنا وكوننا نفرضوا على المتفرج باش يتفرج علينا. donc مانيش في الصاله نستناوه لين يقص ticket ويجي يتفرج علينا، بقدر ما احنا نفرضوا عليه بالسيف راه فما performance في الشارع ولا.